مساء الخير. اليوم رح نحكي عن عنصر هام جدا بمفهوم الجمهورية. هالعنصر كان له الدور الأساسي في بداية الثورة، وكمان هو المتضرر الأكبر من الشيء اللي قالت له الأمور. بعتقد صار شبه واضح لكم إننا رح نحكي اليوم بهالفيديو عن الشباب. فوق 60% من المجتمع السوري هو تحت 34، يعني لازم يعتبر المجتمع السوري مجتمع فتي، مو هيك؟ ولكن بالفترة الأخيرة طرح الباحثين مدلول تاني للمجتمع الفتي. هالمدلول بتكون فيه القدرة على التحول السريع نحو الإصلاح الاقتصادي والعلمي، وتحقيق النمو الاقتصادي للبلاد هي من أهم سمات المجتمع الفتي. طبعا إذا بدنا نعتمد هالمدلول فنحن مجتمع شبه منقرض للأسف، لأنه كل ما هالأوضاع في سوريا عم تتدهور وإنتاجية المجتمع عم تنحدر وبشدة نحو الهاوية. بمعظم الدول وأول ما بتنذكر كلمة الشباب بيخطر لهم الصناعة، الاختراع، الصحافة الحرة، الإعلام، يعني وبالمختصر الأهمية والتأثير. إلا عنا ما بيجي على بالنا إلا المقولة السورية الشهيرة: عطال بطال لمام طابور صفاف عسكر. هون طبعا بيجي دوري إنه أسأل ليش وشو الأسباب وراء كل هالتأخر، وهل شكل النظام الحاكم له دور بهالشي ولا نحن كسالة وعم نشلف الحق على غيرنا بس؟ لنبلش بهالفيديو صح خلونا نرجع لقبل الثورة بكم سنة ولنشوف كيف كان وضع الشباب بوقتها. سواء البنت أو الصبي، وبمجرد انه يبلشوا مرحلة الشباب بسوريا ببلشوا كمان يشعروا بالاغلال يلي عم تلتف حوالين رقبتهم. طبعا هم ما بننسى انه طبيعة مجتمعنا الذكوري ظاهريا بتزيد الضغوطات اكتر على البنت في نواحي معينة. نكمل. الكل بيحاول يضغط عليهم، فبتلاقي ضغط من الاهل مشان يضلوا ضمنانين السيطرة ومشان ما يطلع الولد او البنت عن طورهم. ضغط ديني بيحول الدين من وسيلة للعيش بسلام وبراحة نفسية لأداة لصنع العقبات في كل خطوة بالحياة ومحاربة أي فكر للتجديد والإبداع. ولك حتى الزواج والاستقرار الأسري بيتحول عند البعض لحلم. ضغط من المجتمع مشان ما يتميز الفرد. هون نحن ما شاء الله خبرة بالنقد الهدام وتكسير المقاديف، لأنه ما بنسمح إنه نشوف شخص ناجح وندعمه. ضغط من الحكومة اللي بدل ما تعتمد على الشباب في تطوير وبناء البلد جاهلتهم وأجبرتهم أنه يقضوا 2.5 من عمرهم في الخدمة الإلزامية، على أساس يعني أنه نحن دولة ممانعة. وبتلعب دورة الأغرار عند أي شاب مهمة مفصلية ومتعمدة بتكسير وتحطيم نفسيته مشان ينطفي آخر شعاع للحرية بروحه. وهيك بتلاقي الشاب السوري بأهم 2.5 من عمره الإنتاجي ما هو إلا طرطور عند شي ضابط وخزمتشي عند مرته وبنته. وطبعا هون ما بننسى دور المخابرات في الضغط، هالدور اللي بيمنع النفس عن تم أي شاب بيحكي بالسياسة أو بيتجرأ وبيوجه أي انتقاد لشي مسؤول في هالبلد أو بيحاول حتى أنه يعبر عن رأيه بشي قضية سياسية. هلأ لو تركنا كل هالضغوطات على جنب وحاولنا نشوف شو عملت الدولة لتدعم الشباب السوري، فمنلاقي لا يوجد وزارة أو إدارة فعالة تعنى بأمور الشباب عدا الإدارة العامة للمخابرات طبعا، لأنه هي تعنى بأمور كافة شرائح الشعب. لا يوجد أي دعم كافي لطلبة الجامعات سواء من الناحية العلمية والبحث العلمي طبعا أو الصحية أو المادية. لا يوجد هيئة مسؤولة عن التوظيف أو عن تدريب الخبرات الشابة، كما لا يوجد أي عدالة في التوظيف، يعني في غياب تام للدولة وما في أي دعم للشباب. لا والأسوأ من هيك إنه ما عم يتركوهم حتى بسلام. طبعا ما لازم ننسى أبدا دور الدراما السورية السلبي جدا بتناول موضوع الشباب وتصويرهم للبطل في أي مجتمع على أنه إما حشاش أو بياع مخدرات أو رئيس عصابة أو شبيح الحارة، قصدي عقيد الحارة. أما البنت فهي يا مكبوتة وعم تاكل قتل من أخوها يا شريرة
ودايرة على حل شعرها. كل هالضغوطات والعوامل اللي ذكرتها عملت الخوف هي الفضيلة اللي نشأنا وترعرعنا عليها، وخلت الإبداع عند الشباب شغلة شبه مستحيلة، وصارت الإنتاجية مقتصرة على تأمين أبسط احتياجات الشخص. أما بالوضع الحالي يعني بعد الثورة، وبسبب التعامل الوحشي للنظام مع المتظاهرين والاستغلال الدنيء للشباب من قبل مرتزقة الثورة، وصلنا لمستوى من الحضيض بمكان إنه يستحيل حدا ينافسنا عليه. بين هون وهون خسرنا آلاف الشباب، وللأسف الشباب والصبايا بدل ما يقدروا يفكروا برفع مستوى دخل الفرد في سوريا وبضرورة وجود نظام حر ومتكامل، وبدل ما يفكروا ببناء مؤسسات البلد بشكل حضاري، ماتوا في حربهم مع مواطنين من نفس البلد. وصار الشباب الوحيد يلي عنده فرصة ضئيلة بالنجاة هو اللي هج من البلد. فشفتوا شلون الدول بتتخلف؟ كل شي سبق وذكرته سبب انحدار بمستويات الوعي والثقافة والعلم، وخلى الشباب يستسهل التطرف القومي والإيديولوجي والطائفي ويعتبروا طوق النجاة الوحيد، وصار من السهل زرع شعارات فارغة بأذهانهم. فصارت الديكتاتورية متمثلة بنظام الأسد تلم الشباب تحت شعارات تضمن استمرار حكمه، مثل لست أخشى في حب الأسد مقتلي، فالأسد عشقي وروحي نادت يا علي. هيك وبكل بساطة بينربط شخص الأسد المجرم بأحد الخلفاء الراشدين اللي هو علي بن أبي طالب ولا فال يعني. لا، ولسه على الضفة الثانية بنشوف الإخوانجية اللي روجوا باسم الدين لفكر العنتريات الفاضية وفتحة الصدر اللي ما بتفيد، مثل ما بتقول واحدة من أناشيدهم: لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى، لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدم. يعني إذا كل هاد حميانين يا أخي، ليش لا تدفشوا الشباب؟ طيب روحوا أنتوا، والله لسفق لكم لبين ما تنهار قواي يغمى علي. بعتقد إنه بعد كل هالسرد صارت الأجوبة على الأسئلة يلي طرحتها بأول الفيديو واضحة، صار لازم لخص وإنهي بكم نقطة. الشباب هن كانوا ورح يضلوا الأمل. الشباب هن أكثر فئة اجتماعية مؤثرة في المجتمع، وإذا بدك ابنك يكون ناجح أو بنتك تكون ناجحة، فأهم شيء إنكم ما تشبهوهم بأي شخص كان. أي عمل بالمجتمع مهم، وما في أي شغل معيب، ومن حق أي شاب عم يشتغل بأي مهنة كانت إنه يندعم ليحصل على أدنى مستويات الثقافة. هالدعم لازم يكون حق مضمون بالقانون. إذا بدنا نطور المجتمع ونتقدم بالبلد، فلازم نفتح المجال للإبداع وندعم الفكر المبدع بأي مجال، ونتخلص من القيود الاجتماعية أو الدينية يلي بتمنع هالشي. الشباب بحاجة للحرية السياسية والعدالة، ولهالسبب طلعوا بالثورة ونادوا حرية حرية إسلام ومسيحية. أما بالختام رح أنهي وقلكم: للأسف بغياب الجمهورية صارت طوائفنا هي هوياتنا الوحيدة، ومناطقنا وضيعنا هي دولنا، ونسينا إنه سوريا الجمهورية هي اللي بتجمعنا.